مرحبا، اهلا فيكم فيديو جديد على قناتي. هالمره جبت لكم في دانيا. دائما انا من قناه بدي احط على قناتها. تمام. سلام، كيفكم؟ شو الاخبار؟ هي الدباجه تبعتي انا دائما لما بلش فيديوهاتي مشان هلا بس تروحوا لعندي على قناتي دغري بستلمكم. سلام، كيفكم؟ شو الاخبار؟ حط لكم الرابط تبع قناتها وحسابها على انستغرام والتيك توك وكل شيء بصندوق الوصف. واليوم اقترحت على دانيا نعمل فيديو عن الاشياء اللي تغيرت فينا بعد ما بلشنا الحياه بتركيا. انا صار لي عايشه بتركيا 5 سنين، وانتي؟ حوالي 4 سنين. انا قضيت كل وقتي بس مدينه اسطنبول، هي بين غازيانتاب، لا انطاكيا، غازيانتاب، اسطنبول. انطاكيا 3 شهور، غازيانتاب شي 3 سنين ونص، واسطنبول شي 6 شهور. فحنحكي بشكل عام كيف تغيرنا، كيف الحياه هون كانت فيها شغلات مختلفه اكثر عن الحياه بسوريا، مع الوقت تغيرنا اكثر. فرح نحكي كثير نقاط مختلفه، فكملوا الفيديو للاخر مشان ما يبين في شغلات عن جد مجتزأه العالم يحسوا بس عم نحكي نقاط ايجابيه. فكملوا الفيديو للاخر وحطوا له لايك وسبسكرايب للقناه. خلينا نبلش. اول شغله، انا كنت بسوريا كنت كثير خجوله وكثير مو حقول منعزله، بس يعني كنت نوعا ما متقوقعه اكثر. فهون التجارب خلتني اندعك اكثر. مثلا وقت كنت بسوريا كنت دائما خلي اهلي يعملوا لي معاملاتي مثلا رسميه، كل شيء بدي اياه حدا يساوي لي. هون تعلمت انه اساوي الاشياء بايدي. اول شيء ما حدا فاضي لحدا، يعني انه هن عندهم مشاغلهم انا عندي مشاغلي. ثاني شيء بعد الوقت انه في اشياء انا بعرفها احسن من اهلي، لانه انا صغيره تعلمت اسرع وعندي مجتمعي التركي رفقات اتراك وهالقصص. ففي اشياء صرت بالعكس انا اساوي اغراضهم لاهلي. صرت انه اعرف اعتمد على حالي، ما اتلبك اذا انحطيت موقف جديد روح مكان جديد لحالي وهيك. صح، على فكره. وكل مجتمع الشباب تبعنا، الشباب العرب يعني اللي عايشين هون بتركيا، فعلا انا بس قارن بيناتهم وبين رفقاتنا اللي انه ما سافروا، بتحسيهم مدعوكين كثير، انه صاروا كثير عادي انه تبع ايه تركت بيت وعم دور على بيت ثاني وعم افرش وامنت لرفيقي قصه مدري شو، انه تبع شغلات عن جد هي تعتبر مقارنه بجيلنا احيانا شوي هيك اكبر من عمرنا وعم نكون قدها يعني. فهي القصص غالبا الواحد بس يكون عايش هيك ببلده بحاله وعائلته وقرايبينه، ما له علاقه بهي القصص خلص يعني. فهيك. ثاني شغله انه صار عندي جرأة اكثر اعبر عن الشيء اللي عم فكر فيه. مثلا اذا شفت حدا عمل شغله غلط قل له انه هي شغله غلط. اذا مثلا ولد عم يأذي قطه او عم يضرب قطه او حدا عم يخانق ولد او شيء عم يعمل غلط برايي، صرت اقول لهم ليش عم تعمل هيك، مع اني انا اجنبيه وما لغتي الام التركي ومبين وقت احكي ان انا اجنبيه. ما عاد اخجل اني مثلا حدا يقول لي انت شو دخلك، او مثلا انه انت بنت ما لازم تحكي او شو ما كان، انه خلص يعني حتى انه انا اجنبيه ما عاد تخجلت. هلا احنا الى حد ما بيتقبلوا لما بالذات بقصص القوانين، لما واحد القوانين المتعارف عليها بالذات بتعاملهم مع الحيوان، تقطيع الشارع، هي القصص القوانين. بس الواحد ايه انه يقول لهم هذا الشيء غلط بيتقبلوا، ما بيبهدلوا للشخص. بس نحن عنا كانت شطاره الواحد يخالف القوانين. فلما الواحد يجي ويقول للعالم ليش عم تخالفوا القوانين، كثير بيبين منبوذ وبيبين كثير هيك شيء غريب، هيك شاذ عن القاعده يعني. بس كثير ناس بتقول لك مثلا انه قومي قاعده هي وحده كبيره، انه جدا عادي يعني. ثالث شغله، هون حياتي كثير ضغط، كثير ستريس، كثير دائما بتلاقي حالك انه عندك 1000 شغله بدك تعملها بدك تحقق هيك. مثلا اول ما رجعت كنت استغرب من اتراك شلون هيك بيقولوا اف بالشارع هيك بالباص، انه بيقعدوا بيقفوا بيحكوا حالهم بالشارع. هلا صرت انا احيانا حكي حالي بالشارع تكون معصبه، وانا صرت كثير اقول اف. صارت يعني بدرجه ما كنت ابدا استخدم هاي الكلمه، صرت كثير استخدمها كثير، انه صرت نزقه. مثلا اذا حدا ما عرف يعمل الشغل اللي انا بدي اياه هيك على السريع او شيء انسان، لانه مثلا واحد بيكون احيانا كثير تعبان يعني. اخر شيء انه نحن انسان في درجه نقدر نتحملها، فالضغط اللي كثير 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 زياده بيخلي الانسان يعصب، بصير عصبي ونزل. صح. وليكي هي في قصه انه نحن كنا متعودين ببلادنا انه كل شيء له حل، كل شيء بالمصاري بينحل. هون ما في شيء بينحل، هون غالبا في قوانين بتتغير على مدى الدقيقه. فانه الواحد بيروح بده يعمل شغله قام بيلاقي حاله متاخر وما انه عرفان انه هو متاخر، وبيدفشوه انه روح على هذا المكان اللي بيكون بعيد شي ساعتين. وكثير شغلات هيك مشربكه وإلها علاقه ببعضها، وكلها لها علاقه بالوقت وإلها علاقه بالمواصلات والمسافات. فهون الانسان عن جد بيفقد عقله على الخالص. احنا بسوريا يعني كل المدن تبعنا صغيره وكلاتنا بنشبه بعضنا، كلاتنا بنفكر نفس الطريقه. فكنا كنا عندنا هذا الفكر انه انا الصح والناس اللي مو مثلي غلط وهذا الشيء. فانه وقت واحد يطلع لبرا بيتعلم يتقبل الناس اكثر، انه بصير بيشوف اشكال مختلفه، ناس مختلفه، طريقه تفكير وحياه مختلفه. بصير يختلط مع اجانب، بصير يختلط مع عرب، بيختلط مع ناس مختلفه عنه. فبيلاحظ انه لا، هدول الناس ما لهم غلط يعني. هن الناس ممكن مختلفه طريقه حياتهم عني، بس
يعني هن الناس مثلهم تمام بشر. هلا مشان ما العالم كمان تفهمنا غلط، نحن ما قصدنا على فكره انه الاتراك بيتقبلوا، لا الاتراك مثلنا لما نحن كنا عايشين ببلادنا، لانه هيك بتحسيهم انه مثلا بس انه شايفين انه هن الصح واي حدا تاني غيرهم غريب. بس اي حدا تغرب من اي بلد كانت لاي بلد تاني فعلا كلهم بيصيروا بيقولوا انه صار عندهم تقبل اكثر للاخر. انا من وقت كنت بسوريا واول كم سنه الي هون كنت من النوع اللي عندي معارفي محدودين، رفقاتي محدودين، في عندي رفيقتي اللي هي انه كل شيء لهي رفيقتي وكل شيء مع هي رفيقتي وبدي اعمل شغله لازم اروح مع هذا الشخص وهيك. بعد وقت صرت عندي معارف اكثر، صار عندي رفقات اكثر، انه صار انا كمان عندي رفقات كثير مختلفين عن هي رفيقتي الوحده، فانه صار عندي كل رفقاتي محبه لهم نفس الشيء وبتقبلهم كمان هيك بتقبلهم كلهم شلون ما كانوا، كل وحده شكل، كل وحده طريقه حياتها شكل، بس ما عندي مشكله يعني المهم هن طريقه معاملتهم معي منيحه. هلا كمان في عالم لمسوا هذا التغيير وقت اللي راحوا عاشوا بالغربه بقصه القرايبين، في عالم كثير كانت اتاشت للقرايبين تبعيتهم وكثير عندهم نشاطات مع القرايبين، بس لحتى اللي طلعوا فقدوا هذا الشيء اول فتره انصدموا، بس بعد منها الواحد بيلاقي بدائل. بس بظن انه على فكره نحن حالات استثنائيه، انا اغلب الناس اللي بعرفهم اللي تغربوا بيحسوا هي الشغله هي نقطه سلبيه، في ناس كثير بتحب انه يكون عندها عدد محدود من الرفقات. مو ايجابيه يعني. انا بحس شيء ايجابي، انا بحب انه الانسان ما دائما يعتمد على عدد معين من الناس ويكون محصور بعدد. الارتباط العاطفي سيء نوعا ما، وقت الواحد يكون بس لشخص واحد ويتوقع منه للشخص هذا كثير شغله. هلا الشغله الثانيه انه هون المسافات كثير كبيره، اول شيء تركيا كبلد كثير كبيره، يعني بتطلع قد سوريا على شيء 5-6 مرات بالضبط، بيقولوا هيك شيء 4-5 مرات كثير كبيره يعني. ما انه مسافات كثير كبيره فكمان المواصلات يعني مثلا تروح مكان لمكان كثير بتاخذ وقت، يعني باسطنبول تروح مشوار عادي، تروح مشوار ساعتين عادي جدا، عادي يعني جد عادي يعني مشوار اقل من ساعه في مشاوير بتجي ل3 ساعات يعني. مثلا اللي قاعد باخر الاسيويه بده يروح لعند اللي اخر الاوروبيه عادي 3 ساعات يعني. مثلا نحن وين 3 ساعات الواحد كان سفر يعني انه ببلش يجمع ويقصر بصلاته يعني انه هون لا عادي، هون انه حدا بيته بعيد ساعه واو قديشك قريب، خلص نحن صرنا هيك انتيمات يعني. انه مره رحنا من غازيانتاب لطرابزون بالسياره بظن اخذت معنا شي 20 ساعه. واو ايه فيعني تو ماتش. نحن بنتعب كثير بهالقصص يعني. صراحه مع رفقاتي الاتراك ما حتلاقيهم تعبان، بس انه هيك ما وصلنا لسه اخذت تعبت يلا. صح يعني. هلا قيمك عن السفر حتى الحياه العاديه يعني. تخيلوا كل يوم في ناس عندها ساعتين طريق روحها ساعتين رجعه، بس انه رايحين على شغلهم راجعين من شغلهم. لجامعتي ساعه ونص طريق. اول سنه الي بالجامعه دائما تعبانه يعني، بس اوصل على البيت بدي نام بس طوقت نايمه. صح. هلا كمان الشغله الثانيه طبيعه مدينه اسطنبول، هلا حكي عن اسطنبول كثير هيك طلعات ونزلات وهضاب والشوارع يعني كثير مثل ما قلنا. اصلا مثلا اذا واحد ساكن غالبا ما بيلاقي بيت قريب من محطه الباص او قريب من محطه المترو، فمثلا مشان يروح لهذا المكان غالبا لازم ياخذ تاكسي. اذا واحد عنده ناس كبيره او مثلا عنده اولاد صغار مستحيل يمشي، مستحيل، لازم يكون عندهم سياره يا تاكسي يا سياره. بالضبط يعني صح. مستحيل. ومثلا شغلات ثانيه مثلا الناس بيحبوا يلبسوا كعب، انا بحب البس كعب وجايبه معي كل شيء كنادر كعب، ورفقاتي حكوا لي قبل ما اطلع انه دانيا لا تاخذي هي الشغلات بتركيا ما بتلبسيها. ما كثير استوعبت عليهم. ايه هون هي القصص الواحد ما بيلبسها الا عن جد اذا هو رايح بسياره. هي الفكره الطرقات عندهم شو الغريب فيها هيك يعني. انا بعرف هيك يعني هيك طلع انه شو مشان شلون بعد ناس لابسه طلع حرام. صح لا ما حدا بيتخيل عن جد التضاريس عندهم شلون هيك تلاقي مقسمه يعني باسطنبول كثير صعب. لما تيجي رفيقتي قال انه طلع نحن عندنا مسافات بعيده، فقال ايه بيشتري بسكليته وبصير بسوق بسكليته وبروح بسكليته. قلت له حبيبتي شو بسكليته؟ اول شيء مثل ما حكينا انه كثير مسافات بعيده. الهاي ويز ابدا مو شيء خيار منيح لسواق البسكليته لانه خطيره. بعدين طلعت نزلت مستحيل بسكليته مستحيل يعني. وصحيح عن جد يعني هي اسطنبول تعتبر كثير متطوره بس ما في ممرات خاصه للبسكليتات. هلا الفكره اللي بعد منها كمان كنا عم نتناقش فيها انا وعلا قبل الفيديو، فرق علينا الطقس كثير عن جد. شلون حسينا نحن؟ حسينا بالمضاعفات، حسينا شلون صار بشرتنا شعرنا. اغلب الناس المتغربه بتحسيهم عم بيعانوا من قصه فقر الدم، نقص فيتامين د، انه ما كثير هون يعني. مثلا مو مثل اوروبا لهالدرجه ما بتطلع الشمس، بس مقارنه ببلدنا لا نحن كنا نتعرض للشمس اكثر. وقصص المي مثلا والجو عندهم كثير اثرت على بشرتنا وعلى شعرنا. كل العالم فرقت شعرها وهالقصص هي يعني. وهي تعتبر اسطنبول طقسها كثير احسن من غيره يعني. في عن جد ولايات هون بتركيا برد قارس بطريقه مو طبيعيه.
النقطة اللي بعدها كمان مهمة كتير، نحن ما بنعرفها كشعب عربي أو كسوريين. هون لازم واحد يعرف القوانين، لازم تعرف شو حقوقك وشو واجباتك، لأنه مثلا في كتير ناس بتيجي مثلا بتطلع إقامة سياحية بتروح تشتغل، ما بصير، لازم تطلع تصريح عمل. شو هي تصريح عمل؟ فلازم واحد يشوف القوانين، لأنه اليوم كنت عم نسمع مثلا إنه واحد يشتغل بدون تصريح عمل في احتمال إنه مثلا يرحلوا، يعملوا منع دخول تركيا، في كتير في إلها عواقب المواضيع. مثلا وقت تشتغل بمصنع انت لازم يكون عندك سيكورتا، ممنوع تشتغل بدون سيكورتا، هيك شغلات. فنحن مثلا ما كنا كتير نهتم بهالمواضيع بسوريا، اما هون لازم تنتبهوا اكثر لمواضيع القوانين، تنتبهوا لهم كثير منيح. هي صحيح عندهم القوانين بتتغير فجأة، بس ستيل عن جد لازم الواحد يعرف. يعني أنا لحالها هي السلسلة تبعيت لما بتفوت نظامي أو مو نظامي، شلون بيطلع لك كملك، شلون بيطلع لك إقامة سياحية، إما بتخالف، هلا ما بستوعبها. فلازم الواحد يضل عن جد يسأل ويثقف نفسه عن جد مشان ما يوقع بأي غلط، إنه عن جد يكون مثلا وضعه نظامي ويطلع برا معادلة إنه هو مثلا وضعه نظامي بتركيا. هلا آخر نقطة حبينا إن هي تكون نقطة إيجابية كتير. هلا إلى حد ما مقارنة ببعض الدول العربية بالشرق الأوسط، تركيا تعتبر فيها رفاهية. يعني الواحد ما كتير يصير بيعاني، بيقدر يقضي كل أغراضه أونلاين. بالضبط، يطلب، ياكل، يشرب، يشيك معلومات، يطلب أغراض من برا البلد، يدفع الفواتير، يطالع معلومات من الحكومة على اي دولة، مثلا يدفع الأجار تبع بيته وهو قاعد ببيته. كتير أغلبية الدراسة بتكون أونلاين. مثلا أنا جامعتي جامعة خاصة، بس كتير عندنا شغلات إنه خلص تتحمل أونلاين وهالقصص هي، ما في داعي أنت تعذب حالك بالقعدة تنحت وتكتب وراهم. حتى مثلا العلامات تطلع أونلاين. هي فإنه اتس كيوت، يعني مريحة. فهي الأشياء اللي نحن لاحظناها وأثرت فينا بشكل سواء كان إيجابي ولا سلبي. ممكن نعمل لكم فيديو عن مثلا إيجابيات وسلبيات الحياة بتركيا، فإذا حبيتوا اكتبوا لنا رأيكم بالتعليق، قولوا لي حابين نعمل هيك فيديو ولا لا. وكمان إذا عندكم اقتراحات تانية كلكم فيكم تكتبوها بالتعليقات. وشكرا كثير داني إنك اجيتي معي تعملي هذا الفيديو. فيكم تروحوا على قناتي، بعد عن انه تعملوا لي سبسكرايب، فيكم تشوفوا الفيديوهات اللي مصورتها انا وعلا هنيك، بس صرنا مصورين فيديوهين كتير حلوين، فيكم تتابعونا هنيك تستفيدوا منهم. وبس ديروا بالكم على حالكم. شكرا كثير انكم شفتوا هذا الفيديو، وبشوفكم بعدين. باي باي. انه عادي يعني، او انه نسيت عم احكي. بالنسبة لأول شغلة، هلا أنا وقت كنت بسوري كانت شخصيتي مختلفة، كنت كتير خجولة. يلا بسوري سوري هيك بينت. اوكي، شو عم نحكي؟ كنتي عم تقولي انه عادي صار ما عاد عندك صار عندي معارف اتصاف بالرفيق. صح. خلاص شو بدي اقول؟ لازم احكي انه هذا الشيء، لازم احكي انه شيء هذا الغلط. انا شخصيا بحس انه هون الحياه كثير فيها رفاهيه، يعني مو كثير، لا صاني كثير بالغت. شو دبي هي حبيت كثير حلو. عفوي ايه تماما.